السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة طبخ جليلة، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم كنقترح عليكم دوازتي أو حلوى لشرب الشاي ببيضة واحدة وبملعقة واحدة من الزبدة بدون تعقيدات، بمقادير الاقتصادية، وكتخرج كمية كتيرة، والمذاق كتجي رائعة مقرمشة وهشيشة في نفس الوقت. بالمكسرات كتجي رائعة بزاف، وفي المذاق ديالها بحال شكل الفقاس. ما نزيدش نطول عليكم اكثر، نخليكم مع الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. وما تنساوش تخليو ليا لايك للتشجيع باش هكا تشجعوني لاعطاء المزيد. نخليكم دابا مع المقادير. هنا غنحتاجو ملعقه كبيره من الزبده او 50 غرام، ثم غادي نحتاج كيس من السكر بنكهه الفانيلا، وغنحتاج كذلك كأس من السكر سنيدة أو سكر حبيبات، تقريبا كأس معمرش كما شفتوا معايا. وغادي نضيف عليهم كذلك كاس ديال الزيت معمرش كما كتشوفوا ديال الزيت. وغادي نخدم هاد المكونات مزيان مع بعضياتها حتى تذوب ليا ديك الزبده، او لا حتى تختفي ليا ديك الزبده تماما وما يبقاوش ليا الحبيبات نهائيا، وكذلك داك السكر كيذوب مزيان. من بعد ما نخدموا الزبده مزيان مع الزيت، غادي نضيفوا هنا حبه من البيض. ضروري الزبده ديالكم تخرجوها من قبل من الثلاجه باش هكا دغيا تخدم لكم وتكون بحراره المطبخ. صافي، غادي نخدم هذيك الحبه من البيض مع باقي المكونات جيدا، ثم غادي نضيف كاس من الحليب، كاس ديال الحليب معمرش كما كتشوفوا، تقريبا بالمليلتر 120 مليلتر. وغادي نخلط كذلك داك الحليب مع باقي المكونات. وهنا غادي نضيف الزبيب اولا العنب المجفف. وهنا عندي واحد الكميه قليله ديال اللوز اللي هكا غير قطعته هكا بالموس، قطع اللي تكون هكا عشوائيه باش هكا يجينا باين في الحلوى. هنا في هذه المرحله يمكن لكم تضيفوا اي مكسرات عندكم، يمكن لكم ديروا الجوز او لا ديروا اي حاجه عندكم ديال المكسرات او الفول السوداني اللي بغيتو. هنايا ضفت الكاس الاول من الدقيق، ثم ضفت عليه كيس من خميره الحلوى بوزن 8 غرام، وغادي نخلط هذاك الكاس ديال الدقيق. من بعد غادي نضيف الكاس الثاني من الدقيق. المهم في المجموع ديال الدقيق 500 غرام ديال الدقيق غادي تعبروها، ولكن غتبقاو تضيفوا الدقيق بالتدريج كما كندير انا. هنايا ضفت الكاس الثالث، وكذلك غادي نخدم مزيان. هنا غنستخدم اليد ديالي، والكاس هنا الرابع، وغادي نخدم ونبقى مستمره هكا كنضيف الدقيق بالتدريج حتى نحصل على واحد العجينه اللي كتكون هكا لينه ورطبه في نفس الوقت. والعجينه راه ما كندلكوهاش بزاف، تقريبا كنخدموها بحال الطريقه ديال الصابلي بهذا الشكل. كنحاولوا كندخلوا الدقيق. هنا درت 500 غرام نيشان ديال الدقيق، يعني كنت عابره 500 غرام في داك الاناء، وبقيت هكا كنضيفو بالتدريج. دخلت ليا 500 غرام ديال الدقيق، والعجينه كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رطبه وخفيفه كما كتشوفوا. وبالنسبه للكميه ديال الدقيق يعني ما تقيدوش بداك المقدار اللي عطيتكم، يعني غتبقاو تضيفوا الدقيق حتى كتحصلوا على واحد العجين اللي كتكون هكا رطبه، وكيف تقريبا القوام ديالها بحال العجينه ديال الصابلي. هنا جبت واحد لاطا ديال الفرن اللي العرض ديالها 29 سنتيم على 33 سنتيم. وغادي نجيب هذاك العجين ديال الحلوى ونحاول انني نقرصها على اللاطه كامله. بالنسبه لهاد الكميه هذه ديال العجين كتجي هي هذيك في هذا القياس ديال اللاطه. الا كان عندكم لاطه كبيره بزاف كبر من هذه، انا هاد اللاطه راه غير صغيره، يمكن لكم تضاعفوا المقادير، يعني ديروا جوج حبات ديال البيض وتضاعفوا كل المقادير اللي عطيتكم في الاول. هنا غادي نبسط هذيك العجين على اللاطه كامله. بالنسبه للسمك ديال العجين تقريبا القياس ديال الصابلي، يعني فاش ما كيكونش هكا رقيق بزاف. وهنا كنحاول انني نقاد هذيك العجينه بالسباتيل باش هكا ما يبقاوش الاصابع ديالي في العجينه. ثم هنا ضفت واحد الاضافه الاختياريه واللي كتعطي واحد التعليكه زوينه لهاد الحلوى. درت شويه ديال المربى ديال التين اولا كما كنقولوا ليه حنا الشريحه. غادي هكا نسرحوا على الوجه ديال هاد الحلوه هذه. بالنسبه للمربى يمكن لكم ديروا اي نوعيه عندكم ديال المشماش او البرتقال اللي عندكم ديروه، يعني سواء كان هذاك النوعيه اللي كيكون هكا جاري ديال الحلوه او هذا اللي كيكون فيه قطع ماشي مشكل. غادي نسرحوا هكا بسباتيلا هكا على الوجه ديال الحلوى، واحد الطبقه اللي كتكون هكا رقيقه من هاد المربى اللي كيعطي واحد التعليكه زوينه وكتجي محمره في الفران.
وكتجي فيها واحد التعليكه هكا من الفوق وواحد القرمشه اللي زوينه. صافي هنايا غادي نجيب جوز الهند وغادي نرشو فوق من هذا الكوك هذا. المهم بالنسبه لهاد جوز الهند يمكن لكم تعوضوه باي مكسرات. انا هنايا اختاريت ندير جوز الهند، ما بغيتش ندير هكا اللوز ايفيلي باش هكا تجي هاد الحلوه ساهله للجميع. حتى الكوك كيعطي واحد القرمشه من الفوق مع هذاك المربى وكيتحمر وكيعطي واحد الشكل اللي هو زوين. صافي غادي نرشو كامل على هاد الحلوه هذه بهذا الشكل. صافي وغادي ندخلها للفران يكون سخون من قبل على 180 درجه مشعول من التحت ومن الفوق. غندير لاطه وسط الفران ونخليها طيب على خاطرها، يعني حتى كتحمر من التحت وكذلك كيبانوا ليا جوانب تحمروا مزيان وشدات. عاد كنطلع شي شويه الفوق هكا كنقربها للنار باش هكا تحمر ليا. وبالنسبه للحلوه ضروري تخليوها طيب على عافيه مهيله باش هكا تجيكم طيبه حتى من الداخل. يعني تقريبا كديروا لها الطياب ديال الفقاس وكتخليوها حتى كتكمل التحمار ديالها. بالنسبه لهاد المرحله هذه ديال الطياب هي المهمه، كتخليوها طيب على خاطرها باش هكا حتى من الداخل كطيب وكتجي مقرمشه وفي نفس الوقت هشيشه من الداخل. هنا غادي نقطعها معكم. عاد فاش من بعد غادي ندوز المرحله ديال التزيين. انا هنا غنقطعها مربعات، يمكن لكم تقطعوها كما بغيتو معينات او لا مستطيلات، كيبقى لكم الاختيار في الشكل. وهنا غادي نزينها بالشوكولات ابيض كما كتشوفوا. غنجيب هنا شويه ديال الشوكولات ابيض اللي ذوبته ودرته هنا في بلاستيك وغادي نبقى هكا نزين بالقطعه بالقطعه. هنا راه جاوني دوك القطع كبار وزدت مازال قسمتهم حتى عطاوني هذا الشكل هذا. وكيكون الشكل ديال الحلوه ديالنا هو هذا. كنتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها لانها فعلا كتستحق تجربه. كتجي بنينه واخا كتشوفوها هكا بسيطه ولكن كتجي بنينه بزاف في المذاق ديالها. كتجي بحال الفقاس تماما وكتجي مقرمشه وهشيشه. انا متاكده انكم الا جربتوها غتولي معتمده عندكم هكا لشرب الشاي او القهوه لانها فعلا زوينه بزاف. وضروري كيف جرت العاده غادي نقسم لكم وحده باش تشوفوها كي كتجي من الداخل. كتجي محمره من الداخل كذلك وكتجي زوينه ومقرمشه. المهم خليت لكم الراحه الى فيديو قادم وصفه جديده ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.